ثقتي كبيرة في القضاء، ثقتي كبيرة في الحكومة هذه، بالاخص بعد الخطاب نتاع سي الباجي قايد السبسي اللي قال وانه ماهوش باش يحكم بالقيل والقال، اما باش يحكم على وقائع واحداث. و d'ailleurs الدليل على هذا وانه الحكومة هذه ما عندهاش تشفي وما تحبش تصفي حساباتها مع العباد، الدليل على هذا هو انه ناس نظاف ما عندي معهم حتى مشكله، يملكوا قناة خاصه، خدموا النظام البائد في الانتخابات نتاعو، عملوا له كليبات بونا العزيز وكذا وكذا، مضروبين على يديهم، ما تعمليش كيما معناتها ما تسوي. ناس نظاف خدموه بحرفيه، خدموا له الانتخابات نتاعو بحرفيه، مضروبين على يديهم الله غالب، ما همش غالطين في حتى شيء، ناس نظاف. الناس هذوما بيدهم نلقاوهم اليوم في الكواليس نتاع خطاب سيد رئيس الدولة المؤقت، نلقاو المدير نتاعهم توا ولا في الحكومه. هذا دليل ما ينجم كان يطمني وانه الحكومة هذه تخدم من غير تشفي وماهيش لهنا باش تصفي حساب.